لاباس. حتى انا نقول لهم مرحبا بكم هنا. هيا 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 يا عمي، هيا يا عمي، هيا يا عمي. هيا مرحبا بكم عندنا. هيا مرحبا. الاسعار في متناول الجميع. الصوالي عيد ان شاء الله هذا. هذا. عيد بربي إن شاء اصبر الله. اصبر مالك، اصبر باش ندخلوا نشوف. كاع يبيعوا في الطريق كاع، غير خونا قالوا له لازم لك تسريح. قلنا من شحال من 6:30 من 6 ملايين حتى 9:30. من 6 ملايين حتى 9:30. الله يبارك. دحمان. دحمان. انا تاع 9 ملايين هذاك الهضرة. برا جيب لنا شي واحد من هذوك نشوفوهم، جيب لنا الكحل هذا. عنده عيادة شابه، لا شابه. الله يبارك. انا كل عام نشري عليها على كل حال. الله يبارك. هذاك يقول لك الله يبارك ما شاء الله. شحال هذا السومه؟ زرقاء. اسمع اسمع السومه، قول له شحال السومه هذا، قول له ليه؟ 9 ملايين وفيها مساعدة. 9 ملايين بالمساعده كاع خير. الله يبارك ما شاء الله يبارك. الله نروح نزيد لهم للدار. على الهضرة هذه ولا غير نروح. هاوليك المال خير ربي الله يبارك. هذا كاين من 6 ل 9 ملايين. هيا ارواح خير الله يبارك. كما راكم تشوفوا حوزوهم من الطريق، ولا كان مصطالي هنا في الطريق هنايا في نص طريق. هذه طريق رويبه خاوتي، هنايا رويبه كي تجي منا تجي من سواشات هكذا خاوتي. راكم تشوفوا وين رانا، هامليك الناس كاين خير، كاين ناس تشري في العيادة normal. الله يبارك فيكم ويبارك فيكم فيها. c'est normal. الله يبارك ما شاء بسم الله. الله ما شاء الله. انا عجبني هذاك كي دخلت هذا هو اللي عجبني. هو لازم الله يبارك ما شاء حتى الله. هذا عطنا قلت لك خليه يتحبش ويمشي. هو الله يبارك دحدح. الله يبارك. لطفي. راه مع خالو مع السي رشيد. راه هذا شحال؟ هذا قريب ديتو انا هذا الكحل. الله يبارك. هيا lancer لي رقم الهاتف. هيا كما قلت لكم طريق رويبه سواشات. 07 07 82 82 52 52 84 84 79. 79. مرحبا بالجميع. مرحبا بكم. اللي ما شرى يتنزه. اسم الكريم. حمزة. حمزة خويا. حمزة مداحي. صح. تيارتي. مرحبا بكم. مرحبا بكم. راهم حافظوهم برك على طرف الطريق les gendarmes راهم هاني مرشد. مور طريق الشجر. رويبه سواشات طريق رويبه. مرحبا بكم. مرحبا بكم. تحكموا الميزاج. مرشجر هاي داخل، انا داخل الجنان. ها مرحبا بكم. الله يحفظك. صح. هاي. مرحبا بك. صح. ميرسي عليكم. سومه معقولة في خاطر الجميع. في خاطر الجميع ان شاء الله.